جماعة دقوا share، نتمنى يا جماعة دقوا share. يا جماعة share 30. يا جماعة عيب يا جياشة، عيب يا مشتركة. الميليشيا الجنجويد حلفوا بأن القوات الموجود، الجيش على المشترك على المقاومات الشعبية الموجود في الفاشر قد ما يطلع. ولا ما قالوا كده في منصاتهم؟ ولا القياديين ما قالوا كده؟ ولا ما قالوا كده؟ ها، قالوا قد من المشتركة ما يطلع. طيب طلعوا كيف الناس دي؟ طلعوا كيف لحد وصلوا الجبل وانا هناك؟ مشوا كيف كده؟ وروني، في زول كده يشرح لي. ناس الجيش والمشتركة، الناس ديل من الفاشر دقوا بلي ولا ما دقوا بلي؟ نهار فاطم انا الحسه بقول لك، المشتركة الموجود الان في قرب الأبيض ده اذا اتحركت والله بيتحرك هسه ده بخش دارفور. يا زول دقت بلي طوالي مشى. جنجويد ده بيكشفوا، ما في جنجويد يجي يقول لكم والله العظيم نحن ما شفناهم. ما قلتوا فاشر ده تاني ما في حاجة يمرق، لا تحسب ولا تعد. انا ميليشيا الجنجويد يقلبوا كده يرسل لكم ايه بورسودان هناك يا كم. يا اخي ده نقول شنو ذاته؟ يا ريتك كان خايد الليلة قاعد هناك في بورت الكيزان. مش جنجويد بيقولوا بورت الكيزان ولا بيسموه شنو؟ ميليشيات. يعني انت قاعد كده، يعني من القرب الأبيض ده ومن بارا ده بيرسل لحد بورسودان يمشي. طيب الليلة إذا كان الجيش إنت اتحركت بس نظفت الكردفان ده زي ما أيام اللي فاتت نظفت الكردفان، أي معناته كانت أمورك ظابط. نظفت الكردفان، أي فتحت المناطق المقفولة دي كله كده، نظفت الكردفان من جنوب لغرب للشمال، أي ما المتبقي بتاعت الميليشيا الجنجويد هبجي في دارفور، و already هم الموجودين في دارفور. من الدارفور بدأ بمشوا فزع. يعني كمية بتاعت الميليشيا الجنجويد اللي كانت مرضوم ها في النهوض اللي انا موجودين في ولاية جنوب دارفور، تمام، اللي كانت موجودين حوالي الفاشر سحبوهم من هناك، سحبوهم من حوالي الفاشر بعدهم. اللي في الشرق ودهم شوية قدام، اللي في الغرب ودهم شوية قدام، اللي في الشمال ودهم شوية قدام. هاي مع الليلة انت يعني ميليشيا الجنجويد خدت حاجة في عقله، الليلة امسك ليه من جنينة تمشي لحد الجنوب نيالا دي، ها بخادي بلف كده بيجي راجع الا بيجي البابونوسة بدك بيجي بلقى مكان فيه قوات شعب المسلح. تمام، الليلة لما نيجي من الناحية الغربية ويجر لحد اتجاه المثلث الا يجي محل الحدود بتاعت التين السودانية بدك يلقى لك شوية جيش مع المشتركة هناك. يعني قدرت يتحكم.